ليلى زاهر عملت اطلالات حلوه قبل كده. عاديه والله. لا لا بالنسبه لي بس يا لذيذ. هيفك مننا كمان دلوقتي مش عارف نعمل ايه. ايه ده انسان ايوه بيتكلم. اول مره تبقى ليلى في صداره الافيش، في صداره المسلسل، لايق عليها وانت لايقه عليه يا ليلى الحقيقه. تاتش وود. انا بشكر هشام جمال انه حطك في المكان ده. انا والله بجد بشكره قدام الناس كلها عشان هو اداني الفرصه دي بجد. احكي لي بقى. والله هو الموضوع جه فجأة، وانا طبعا اول مره اعمل حاجه كده، واول مره يعني اخد التشانس دي، يعني الحمد لله هشام طبعا. بس قعدنا مع بعض، قريت الورق تحفه طبعا. انا وانا بقرا بقعد اضحك ضحك مش طبيعي، فاللي هو الموضوع كان لذيذ قوي الحمد لله. ويعني الفايبس كلها كانت حلوه، كلهم بيحبوني بجد قوي الحمد لله يعني. ربنا يكون عليك كده ما عدا عمرو. مش عارفه كله ليلى قمر والله. ليلى جميله، واحنا فعلا كان عندنا حيره في الدور بتاع ساره ده بالذات، فكره انه مين البنت اللي تيجي تليق ككابل صغير لسه متجوزين. كنت انا اوريدي خلاص يعني اتحطيت على الدور، فكنت مين اللي هتنفع تليق سنا ان هي تبقى قدي ما تبانش كبيره في نفس الوقت، تكون ممثله شاطره ويكون عندها كاريزما وتكون الناس بتحبها وبتغني وشخصيتها فعلا والله العظيم مش كلام، بس ليلى بجد شخصيه جميله ومحترمه وما عندهاش اي مشاكل في اي حاجه. هي العيله كلها ما شاء الله. بس هي اشمعنى روبوت البنت دي عامله كده؟ مالها؟ مش عارفه، شكلها غريب شويه. ايه يا يوسف؟ ركزي بس يا ساره كده وقولي لي انت طلبتي منها ايه بالظبط. هكون طلبت ايه يعني؟ انا كل اللي انا قلته لها زومبا هاتيلي حاجه اشربها من التلاجة. حاضر. تاني يا ماي، موضوع الفيلا ده يوسف يا دوبك لما بيلحق يدفع اقساط الشقه، ده غير المصاريف دي كلها. انت بتعملي ايه يا زومبا؟ انت شايفه اصلا؟ وايه الاطباق دي كلها؟ طب يا يوسف والله العظيم جيم واحد بس، ده انا مستنياك تصحى عشان نلعب. قول بقى ان انت خايف يتحكم عليك، قول. هو وقته دلوقتي؟ الله، ما كلنا حرانين وتعبانين يعني. يا يوسف لو سمحت بقى سيبني اعمل المشروع ده، وانا والله العظيم اوعدك كل الفلوس اللي هتجيلي هننزل انا وانت نعمل بيها شغل. تعالي كمان بس. الله يخرب بيتك يا شيخه. اهو يا سيدي اديني ركنت اهو. حاجه تاني؟ لا بخلف ان شاء الله. طب يلا بقى خلفي. او مخلف لحضرتك دلوقتي ولا اعمل ايه؟ مين دي يا يوسف؟ دي كلاينت عندنا في الشغل. في ايه؟ هو شغل ايه ده بقى اللي يوديك مع شقه الزمالك؟ بتحلمي بليله العمر، بتحلم بليله العمر، بتدوروا على افكار جديده ومبتكره وما حصل. يا زومبا امسكي الورق انزل وريهولي بالترتيب. الله، يلا تاني من الاول. اللي انت ماسكه في ايدك ده ازاي يا حبيبي؟ تفاحة خدتها من لذيذ بس مش شغالة. وريني كده. الله يخرب بيتك، دي الفلاشه شلتها ليه؟ ملحقش يسجل. مين اللي سماكي زومبا؟ مين؟ كان احنا مين؟ كان في الورق صح؟ كان لا، في الورق. كان في الورق؟ انت؟ لا قول لو انت. ايوه. لا انا مش فاهم. ايوه عمرو اللي سمى لذيذ وهو اللي سمى زومبا. ايوه الاسمين عمرو. يوسف، وانت اللي سميت يوسف. عمرو اللي سمى يوسف ولذيذ وزومبا، وانا اللي سميت ساره. بس هم عيالنا يعني موهوب في. لا بس عشان الناس تقعد يعني الناس دايما بتنده باسم الشخصيه، فحتى اللي بيكرهني هيقول لي يا لذيذ، فتمام. امنت نفسي ان لذيذ يا ريا. هفضل لذيذ. خلينا نشوف ميلاد زومبا وبعد كده نشوف ميلاد لذيذ. ما هو انا مش هخرج من الاوضه دي غير لما تنطقي. انت هتنطقي ولا اديكي على دماغك دي؟ يا ربي اعمل ايه طيب؟ انا عملت كل حاجه صح والله العظيم.